نفسك في ايه قبل ما ننفذ الحكم؟ ادفنوني تحت 10 أقدام وغطوني بالخرسانة، مش عايزهم يلاقوني. تفتكروا ايه اللي يوصل الإنسان انه يخاف على مصير جثته؟ الشخص ده هو هيرمان ويبستر أو وحش شيكاغو. ممكن تكون تعرفه أو ممكن تكون فاكر انك تعرفه، بس الأكيد ان مش كل حاجة تعرفها لازم تكون حقيقة. اسمعني. اتولد الطفل الثالث لعائلة ثرية اتسمى هيرمان ويبستر ماجد. كان والده مدمن على الكحول وكان بيسيء معاملة الأسرة كلها، بس هيرمان كان طفل ذكي جدا، بس كان بيخاف من الدكاترة، وكان السبب ان زملائه في المدرسة كانوا بيتنمروا عليه. وصل بيهم الأمر انهم أجبروه يقف قدام هيكل عظمي كان موجود في أوضة طبيب المدرسة، ومن الخوف فضل فاتح عينه. وهنا على حسب كلام هيرمان كانت دي التجربة اللي طردت خوفه من الموت من جواه، ويمكن كمان أدت لافتتانه بالموت. فلما كان الأطفال في سنه بيلعبوا بالعجل والطيارات الورق، كان هيرمان بيعمل عمليات جراحية على الحيوانات. مش بس كده، في روايات بتقول إنه تسبب في موت أحد أصدقائه. في سن 16 اتجوز مراته الأولى كلارا لوفرينج وخلف طفل سماه روبرت. سنة 1882 التحق بقسم الطب والجراحة بجامعة ميشيغان، وتخرج بعدها بسنتين. وهو طالب اتقال إنه كان بيسرق الجثث ويشوهها، وبعدين يدعي إنهم أصحاب تأمينات على الحياة وإن هو الوريث ويقدر ياخد المبلغ التأميني. بعدها اتخلى عن مراته وابنه وساب الكلية عشان في الكام سنة اللي بعد كده يتسبب بقتل طفلين في ولاية نيويورك. اتشاف هيرمان مع طفل اختفى بعدين، ولما سألوا البوليس قال إن الطفل راح لبيته. بالفعل الشرطة ما كدبتوش. كان في الفترة دي بيشتغل في وظيفة بسيطة لحد ما اشتغل في صيدلية في فيلادلفيا، وهنا تسبب بقتل طفل بعد ما اداله دواء غلط، وبرضه الشرطة صدقته. بعدها ساب هيرمان المدينة. وصل هيرمان باسمه الجديد المزيف الدكتور هنري اتش هولمز، اللي كان ضروري يستخدمه عشان يهرب من عمليات النصب القديمة. وسنة 1887 اتجوز من ميرتا بنكلاب بعد ما فشل انه يطلق كلارا، وانجب منها بنت اسمها لوسي. وعلى طول لقى شغل في صيدلية بتاعت ست اسمها إليزابيث إس هولتون، وأثبت نفسه كموظف مجتهد. بعد وفاة زوج هولتون باعت الصيدلية لهولمز واختفت. لما سأله هولمز عن مكانها قال إنها انتقلت لكاليفورنيا عشان تكون جنب قرايبها. بعد فترة اشترى هولمز قطعة أرض فاضية جنب الصيدلية، هناك بنى الفندق اللي أطلق عليه السكان المحليين اسم القلعة. ما كانش فندق عادي، كان متاهة من الغرف بمداخل تؤدي لجدران من الطوب، وممرات بزوايا غريبة، وسلالم بتؤدي للامكان، وأبواب بتفتح من بره بس. وعشان يضمن عدم اكتشاف غرابة التصميم طرد وعين عمال مختلفين. بعدين هولمز اتعرف على مجرم سابق ونجار اسمه بنيامين بيتزا وخلاه ايده اليمين. كطالب سابق في الطب كان عنده هولمز علاقات مكنته من بيع الهياكل العظمية لضحاياه لمعامل ومدارس محلية، وكان أحيانا بيأجر مساعد ليه كان بيجرد الجثث من اللحم ويشرحها لحد الهياكل العظمية، بعدين بيرمي البقايا في حفر من الجير أو الحمض، وبكده يكون أخفى كل الأدلة. بعد ما المبنى انتهى بدأ هولمز في تحويل الفندق من القلعة لقلعة الموت. بدأ يستدرج ضحاياه اللي كان أغلبهم ستات، منهم كانت جوليا سميث اللي غلطت غلطة واحدة كلفتها حياتها وحياة بنتها بيرل. كانت غلطتها إنها خانت جوزها مع هولمز وحملت بطفل غير شرعي منه. لما اكتشف جوزها طلقها ومشي، وما كانش قدامها غير إنها تلجأ لهولمز اللي أقنعها بعملية إجهاض، ولكنه زود جرعة المخدر عشان تموت، وبعدين يسم بيرل ويذبحها. ولما اتسأل عن مكانهم قال إنهم راحوا يحضروا حفلة زفاف في إيه. هولمز كان بيتفنن في تعذيب ضحاياه. كانت ضحاياه من موظفين وعشاق وضيوف الفندق، منهم اللي حبسهم في غرف عزل للصوت فيها خطوط غاز لخنقهم، وغيرهم كان هولمز بيشنقهم في غرفة اتسمت الغرفة المعلقة السرية، وحبس غيرهم في خزنة بنك عزل للصوت وكان بيسيبهم يموتوا من قلة الهواء. غير غرفة سرية تانية كانت مغلقة بالطوب الصلب ومستحيل تدخلها إلا من خلال باب سري في السقف، وكان بيسيب الضحايا هناك يموتوا من الجوع والجفاف. وبعد وفاتهم كان هولمز بياخد الجثث لمزلق معدني يشرح معظمهم ويجردهم من لحمهم،
وحشيته وقسوته في القتل ونهمه الفظيع ليه، لدرجة إنه يقال إنه قتل من بين 20 ضحية ل200 ضحية، وده خلاه جدير بلقب وحش شيكاغو. وزي ما هولمز قدر يخدع زوجته، قدر كمان يخدع دراعه اليمين وصاحبه بيتزل، وقرر يتخلص منه. خدر بيتزل بالكلوروفورم وحرق جثته حي بالبنزين. اتحكم على هولمز بتهمة قتل بيتزل وأودين، وحكم عليه بالإعدام. ادعى في الأول إنه بريء وإنه دفع لارتكاب الجرائم دي لأنه كان ممسوس من شيطان. تم شنق هولمز البالغ من العمر 34 سنة، وقبل وفاته طلب إن يتم وضع نعشه في الأسمنت ودفنه على بعد 10 أقدام لتجنب سرقة القبور. وأثناء الشنق رقبته ما اتكسرتش، وبالسبب ده فضل يتخنق لأكتر من ربع ساعة قبل إعلان وفاته بعد 5 دقايق، عشان تكون دي هي النهاية المناسبة لأول سفاح في تاريخ الولايات المتحدة، هيرمان ويبستر أو وحش شيكاغو. تفتكر عزيزي المشاهد، هل دي هي كل الحقيقة عن H.H. هولمز ولا لسه في أسرار تانية البوليس ما قدرش يكشفها؟ شاركونا برأيكم في الكومنتس وقولوا لنا ايه حابين تعرفوا المرة الجاية.